Bon, السلام عليكم خاوتي في les 48 ولايه، ان شاء الله تكونوا bien mes frères et sœurs، صحتكم مليحه، ربي ينوركم اجمعين، هذا ما نتمنى لكم خاوتي. انا l'essentiel، ال sujet تاعنا تاع اليوم خاوتي هو المتحجبات. قبل ما نبدا la vidéo نوضح لكم بعض الامور خاوتي. ما غاديش نهضر على اللي متحجبين لوجه الله، غادي نهضر على اللي متحجبين لوجه العباد، parce que اللي متحجبين لوجه الله هذوك بعاد عليا، انا ما نقدرش نهضر عليهم. هذوك نتمنى لهم غير حاجه، ربي ينورهم ان شاء الله في الدنيا وفي الاخره، والله يلاقيهم بولاد الحلال ان شاء الله يا ربي. خوتي، نولوا لل sujet تاعنا اللي هو المتحجبات. هادو المتحجبات خوتي فاصيلات تلقوها غير عندنا حنا هنا في الجزائر، ما تلقاوهاش في المروك، ما تلقاوهاش في مصر، ما تلقاوها يعني في اي بلدان عربيه، تلقاوها غير عندنا حنا هنا في الجزائر. هادو المتحجبات خاوتي، bon، كي يجو دايرين، يجو ساطرين رواحهم هنا من الفوق من السرة خاوتي، وهو يجوز فعله يجوز. خاوتي، هادو المتحجبات يديروا المكياج بكل انواعه، ال fard à joues، ال fond de teint، الحمير، صفر، خضر، حمر، زرق، كاع les couleurs. Bon خاوتي، شي يديروا؟ يركبوا في السيارات الفخمه، اللي عندها 505 ولا عين باش قشيط معاه. Bon خاوتي، يهودوا les plages مع اصحابهم ويعوموا. Bon خاوتي، يطيحوا بكل انواع الطياحه. Bon خاوتي، يرنطفوا بكل انواع الترنديف ومزاياه. خاوتي، هادو normalement كاع يكونوا قراو معاكم، اللي واصل l'université ولا كاع واصل في الثانوية قاري lycée، يكونوا قراو مع خاوتي. هادو المتحجبات كي يجوا دايرين زعما هكا، نتوما تكونوا شاشره ولا هكا déjà مقصرين بيناتكم هكا في كلاسه، ولا واحد فيكم هكا يغلط ولا يقول un mot vulgaire، هما الاوائل اللي ينوضوا يديروا لك كيما هكا: واي ما تحشمش، حنا متحجبين والطياحه قدامنا، انت والديك ما ربوكش؟ قولي والله ما عرفتكش، والله ما عرفتك اختي. انت يسبوك؟ لا ادينا على الشيطان، على الشيطان اختي. انتيا هاد المتحجبات خاوتي كي صاريهم يديروا كلشي غير الطياحه ما طيحهاش قدامهم، راك فاهم؟ Bon خاوتي، كي دايرين يديروا الحجاب غير هنا، يجي غير هنا في الوسط، وطلق لك la mèche هاوده حتى المالي وهي غير مهوده، وكل 5 minutes يديروا كيما هاك، راك فاهم؟ ويشوفوا رواحهم في المراية ويماكيو ويطيحوا الطياحه. خويا، ال bordel واقع. غادي نقول لكم حاجه، انا هو الطبيب تاعكم، انا هو اللي نداويكم. اقسم لكم بالله يا خوتي العزاز، des fois شيرة civilisée تلقاها تحقرها بعينك، حتى تحقرها كي تشوفها مزايره من تقول هادي vraiment ماشي نيشان. اقسم بالله يا خوتي تلقى عندها des principes، تلقاها شيره ماشي n'importe qui يهضر معاها، شيره ماشي n'importe qui يخرب فيها، وشيره ماشي n'importe qui داصرها في روحها. وتلاقى خوتي هاد المتحجبات يديروا كلشي وينافقوا. علاه؟ ما يسقسيك، حنا كاع امناك ولعبتيها لنا مدينة ومنا وكلشي. مولانا رزقني في السما، غادي تكذبي عليه؟ هذاك كل صغيرة وكبيره يعرفها، ترمشي بعينيك يعرفك. علاه؟ والله لا عيب عليكم خاوتي، اقسم بالله لا عيب عليكم، parce que راكم تنافقوا غير على روحكم، ما ربي معاه ما كي السالكه. Parce que كي ديري الحجاب ديريه نيشان لوجه الله ماشي لوجه العباد. كي ديري الحجاب، ربي ما قالكش تحجبي وحدك، تكون داير الحجاب وما معاه الحجاب: الصلاة، الصوم، الزكاة، التربية، ماشي اللي يجي يخرب لك في شرفك. هاكي معايا؟ ماشي كديري الحجاب، الماكياج والإبيزا. المتحجبات يا ريقلوا رواحكم، ريقلوا رواحكم، حنا فقنا بكم، ça y est، دروك بقى نتوما تريقلوا رواحكم. الشعب الجزائري، انا اللي نهضر باسم الشعب، كاع الرجال تاع l'Algérie، فقنا بكم ايها المتحجبات، ريقلوا رواحكم، اختاروا الطريق، يا تروحوا نيشان، يا تروحوا هاك للخير وتتحجبوا نيشان، يا تروحوا للحرام تقلعوا الحجاب. Parce que نتوما قسما بالله العلي العظيم خسرتوا بنات الفاميليا، دروك ما وليناش نفرقوا. نتوما خسرتوا اللي متحجبين نيشان، نتوما اللي ضيعتوهم، نتوما سبابهم نتوما. يقولوا رواحكم خاوتي. ايوا نتلاقوا في sujet وقت اخر. ايوا المتحجبات، سوف احاربكم انتم وعاشقات الحديد. اساسا دروك في commentaire ولا غادي تلاقى هاد المتحجبات كاع ما يديروا ال j'aime ولا commentaire، يحسوا باللي عليهم. خاوتي نموت عليكم بزاف ان شاء الله، و ça fait grand plaisir على la vidéo اللي فاتت خوتي. والله لا شنو نقول لكم، les partages، les j'aime، فرحتوني بزاف، وربي يحفظكم ان شاء الله كاع اللي تبعوا جمال وتبعوا les vidéos تاعه. واللي راه عنده كاش مرض ولا خاوتي ربي يشافيه ان شاء الله، واللي عنده امه في الدنيا ربي يخليها له، واللي ماتت ربي يرحمها ان شاء الله وتكون من اهل الجنه. وهذا ما نتمنى لكم خاوتي، واللي يقرا ربي ينجحها ان شاء الله، والله ينوركم اجمعين، وتهلاو لي في رواحكم خوتي. نتلاقوا في فيديو اخرى ان شاء الله. السلام عليكم خاوتي.